السلام عليكم. نتمنى اي واحد كيشوف هذا الفيديو هذا يكون بخير وعلى خير وبصحه جيدة، واي واحد موهبة كروية يسمع لهذا ال reel هذا اللي يكون مقسم الاجزاء، ما تزابيوش reel مور reel، ربما يكون افاده بالنسبة لك نتايا. الناس اللي لاحظوا واحد story وفوطاو على بغاو reel، فغادي نلوح لكم هذا الفيديو هذا على شكل reel، لان فيه بزاف ما يتعاود. ميمكنش ليا ندير reel فيه دقيقة ونلونسي، donc كل نهار غنبقى نافونسي reel واحد يتحط التتمة ديال ال reel القديم. بالنسبة للناس اللي فوطاو هو هذا كما كتشوفوا، فاليوم غادي نلوح لكم هذا ال reel هذا ان شاء الله، اللي غيكون القصة ديالي والمعاناة ديالي مع ال compte اللي مشى ليا.